صباح الخير عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيح لاباس الحمد لله. الوالدة راها مسكينه شوية شويه. الوالدة. واني سير بنيتي عاش وانت انا ضرني ديما قاعدة ندير بها حاجة. انا كنت قد زوجتي لا تعبيد وحده. ملاهيه. ضرني هاد اليد، ما نقدرش ننسى. ضرني بنيتي، ضرني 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 بنيتي، طابقي والعظم. ايوا راه شافتني الحباب، ما كنساليش و شافتني ما كنساليش وفي التماره كما تشوفوا هنايا وسيره كنعجن. ايوا بات ليا هاد الزيتون شي 3 ايام هو في السطر. هاد الزيتون شي 3 ايام هو في السطر، درناه في الماء ها هو وما وصلناش باش ندقوه. عبد الهادي خدام، عبد الرحيم حتى هو ما كيقعدوش. ايوا شافت عيا هي كدق بيد وحده، ها بيد وحده ما هناتها خاطر. ها بيد وحده مسكينه، اليد الاخرى ما تتهزش. فاش كدرك في يدك هكا هاد اليد، شوف هاد اليد هادي ما كتقدرش شوف كي دايرة. ما نقدش ما نقدش ما كاملك كامل، ما كتقدش تشد بيها. وهاد الزيتون غادي تشدو، اش ديري بيه هاد ام الزيتون؟ نديرو فيه بيدو، ندير الملح والماء ونرقدو تيحلى. نديرو تزبيبي. بغا ديرو تزبيبي. وانا الحباب اليوم ان شاء الله غادي نجرب العجينة في الفران الجديد. غادي نجرب العجينة، راني دايرة الدقيق وغادي ندير معاه شوية الذرة ودايره واحد سميتو الماء بغيت ندوش وغادي نبدا. ايوا هاني غادي ندير الدقيق، انا درت شوية تاع الدقيق. هادو هما الفيديوهات العفويين ديالنا. انا كنكثرش الدقيق، 4 الخبزات بارك. دابا غندير شوية الذرة. ما بقاش عندي بزاف تاع الذرة، هذه هي اللي كاينه. ما بقى عندنا طحين والو، كانت كتصاب الشتا وما درناش سميتو، ما درناش الطحين. دابا غادي نعجنها بهاد الدقيقة هي اللي كاينه، وهاد شوية تاع باش غادي ندير. ما كاينش الدقيق، خاصني نشري، خاصني نغسل القلح. راه بغيت نغسلو ولكن وخفتها لامي ما تقدرش تحضيها، ما تقدرش تحضي العجينة، ما تقدرش تحضي القمح على الدجاج وداكشي وتدخلو وتخرجو، راه ما كدير حتى شي حاجة. دابا راه بزز باش بيد وحده مسكينه باش والبارح اقسم بالله ما تسالوني حليفة الحباب، الا بايته كتبكي، راه سمعتها ملي كانت تبكي، بايته كتبكي وتعيط على امها وتعيط على بوها وتعيط على خديجة وعلى ما عنديش نكثر العجينة بديك الملح، ولا عندي وقت لي باش بغيت ندوش بعدا. غدا ان شاء الله مسافر واحد القنت هاد البلاصة، نتوما ان شاء الله يكون خير يا ربي. الملحة ما نكثرش على امي. وها نتوما معايا. ودابا الحباب غادي ندير هاد كاينين البنات اللي كيقولوا لي ما تعجنيش بهاد المون، راه هذا ديال التطراب ديال بالزبده ولا ما عرفتش شنو قالوا لي ديال الحلوى. عندكم الصحة الحباب، هذا قلتوا لي بان هذا هو تاع العجينة، عندكم الصح، هذا هو ديال العجينة وهذا ديال حاجة اخرى. ولكن المشكل اللي كنلقى هذا كيبقى يدور في بلاصتو، ما تيجمعش العجينة اللي في الجناب. وخاصك الا بغيتي تجمعي العجينة اللي في الجناب خاصك تضربي ليه بالعاشق هكا تدور ليه. وفي الاخر واحد النهار عجنت بيه غير هو، خلى لي العجينة مكوره وبقى يعني ما خلطاش مزيان، بقات فيها الكور مكوره. دابا اش كندير؟ هذا كيدلك بصح نيت، هذا كيدلك العجينة. هذا عدت كنديرو. باش كتخلط ليا العجينه، يعني كتمولونجا كامله، كتدخل في بعضياتها. ومن بعد كنحيدو وتركب هذا باش يدلكها. يعني هذا دايرينو العجينه، ولكن الا بغيتي العجينة تكون مدلوكه وعملية وزوينه، حنا راه كنزيدو من ريوسنا ديما، حنا راه نتوما عارفين. كندير هذا باش يجمعها وهذا باش يدلكها. هو ها انتم معايا ان شاء الله، حنا غنشوفوا الطريقة. ايوا هبطي الله يرحم بوك. دابا ان شاء الله غادي ندير ندور العجين، هذا تيجمعها. نقرب لكم. شفتوها كيجمعها كاملة من الجناب ومن كل شيء. شفتوها؟ هانتي كيجمعها. دابا غنحيدو نحيد هذا. ونركب هذا باش يدلكها. هذا تيدلكها، شفتوا؟ ولكن كتلقى راسها تجمعات من الجناب ومن كل شيء. هذا دابا غادي تخليه باش يدلكها وصافي، وانا معكم ونطيبوها ان شاء الله في الفران ديالنا ان شاء الله. امي راه حدايا مسكينه مصبوحه هي بالويده وحده. وهادو هما الفيديوهات ديالنا العفويين، الله يحفظكم لينا ويستر امركم. كاينين البنات اللي كيقولوا لي يعني فيديوهات من فيديوهات، راه فيديوهات عفويين وبسيطين وكيوصلوا للقلوب الحبابات، وسمحوا لينا هادشي اللي غنقول. الله اكبر، الا قلت الله اكبر، الله اكبر. ايوا انا الحباب جمعت هاد الدنيا هنا، غسلت المواعن، ضربت الماء يمشي هنايا، وهنايا مخرجه البيت ديال امي، الحصيرة ديالو وداكشي. حنا لا اله الا الله، حنايا ديما ملي كتكون بحال هكا الشتيوه وداكشي، هانتوما الماء باقي هنا، كنخرجوا ملي كتبرك الشميشه كنخرجوا الحوايج نشروهم الزرابي هنايا قدام بيوت سخونو. ايوا هاد المواعن انا غسلتهم هنايا. الوالدة راه دقتها واحد شوية وعيات، ها هي وتغدات بعدا. شوف خلات الخبز هنا، تغدات بالحوت. ايوا انايا عجنت واحد 4 الخبزات، ها هما 4 ديال الخبزات، وغادي نطيبهم ان شاء الله كما قلت لكم في هاد الفران الغزال. ودابا الحباب غادي نمشي، بنتي راه شادينها برا، دابا غادي نمشي ندوش. كنتمناو ان شاء الله تفاعلوا مع هاد الفيديوهات الروتينيات ديال البادية، جميل البدوية. انا راه كيعجبني الحال ملي كيقولوا عروبيه بدويه، راه تيعجبني الحال. حيت علاش دابا هاد العيشة اللي انا دابا عايشاها هنا، هاد الجلسة اللي انا جالسة هنا في العروبية دابا، مع ملي كنخرج في العشية للطبيعة وكندخل كنشقى الشميشه فوق من راسي، كنشوف في السماء، كنشوف في النجوم، هذيك هي احسن عيشه. والله ما نكذب عليكم، ما كرهتش انا كون كان عندي يعني متوفر ليا كلشي هنايا، والله تنبقى جالسة هنا. ولكن وليداتي غادي يقراو في بلجيكا وحياه تستمر وصافي. دابا الحباب غادي نمشي ندوش عاد باش نجي نطيب العجينة ونقلي واحد شوية ديال الحوت باقي شاط من البارح ونتغداو به، ندير الغديوه ديالنا ونتغداو. واني معكم.